السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ إن شاء الله كلكم بخير. اللهم صل على محمد وآل محمد. فيديو اليوم شوية تنظيفات ويعني فرشت شغلات رمضان وسويت أشياءات. طبعا إذا حتشوفوا حتقولوا لي هو سوى أضوية هواية، فراح أقول لكم يعني ما أعرف أني عاجبني هالسنة يعني هالشكل. كنت كل سنة لا أسوي شغلات كلش بسيطة ولون الخشبي والذهبي وشوية أسود وأبيض أدخل، بس هالسنة ما أعرف يعني عاجبني تغيير، فدخلت لون القماش الرمضاني على الديكور، ودخلت أضوية الألوان النشرات. فالمهم يعني صراحة أنا كلش عاجبتني، وهو لأنه شهر رمضان شهر بهجة يعني، فلازم فرحة، يعني إحنا فرحانين بالشهر، فيعني لازم تكون شوية أضوية وشغلات فالمهم هنا أنا هذا الجزء خليت بيه القرآن والسجادة، سجادة الصلاة والإزار مال الصلاة أو الجادر أو ما أعرف شو يسموه، وكتاب خاص بأعمال رمضان والسبحة، يعني كل هالسلة خاصة بالصلاة، كل أجزاء الصلاة. شنو رأيكم بالجدول السادس الابتدائي؟ طبعا البارحة نزل، وصراحة ما أعرف يعني شلون راح نلحق نقريهم. جماعة السادس وينكم؟ اطبقوا وياي على صفحة. يعني ما أعرف شلون راح نقريهم كتاب كامل بنص يوم، يعني شو وقت راح يرتاحون، شو وقت راح يعني ما أعرف الأهالي شلون جنتوا متقبلين هاي الوضعية بالسنوات السابقة، يعني ليش ما حد اعترض منكم؟ يعني ما أعرف شلون تلحقون، يعني شلون راح نلحق هسه؟ صح أحد يعني حتجينا فترة نقعد نراجع لهم، بس مهما يكون ما راح يحفظون مثل ليلة الامتحان، يعني نص الشغلات راح تنسي، بالذات الاجتماعيات، يعني نص الشغلات راح تنسي. زين إذا احنا راح يعني حينام أكيد فد أقل شي ب12:30 بالوحدة بالليل، راح يقعد بالخمسة الصبح يراجع، حيروح للدوام يمتحن. زين يطلع من الامتحان يا دوب يرجع للبيت بين ما نوصل، وإحنا مسافة وطريق بين ما نوصل للبيت همينة هاي ساعة ساعة ونص رايحة، وراح يرتاح أكيد ساعة، هاي خلص الوقت. زين إيش وقت يعني ما أعرف اللي يعني أنتوا يعني شو تفكرون من خليتوا هيجي جدول؟ زين ليش ما تسووا يعني هو مو اعتراض، بس يعني ليش ما يسوونه حالنا حال المتوسطة والإعدادية بين يوم ويوم؟ هو هذا كتاب شامل وهذا كتاب شامل، زين شنو المشكلة يعني؟ خليه بين يوم ويوم، خلي الطالب يرتاح، يعني هذا الطفل ما راح يلحق يرتاح، يعني راح يتعب، طاقة راح يصرف أكثر من اللازم. هي صح فترة 7 أيام، بس يعني 7 أيام إيش راح يصير بيها؟ 7 أيام يعني إيش راح يصير هذا الطفل بهذه ال7 أيام؟ زين، فيا ريت من الوزارة إنه تفكر مرة ثانية بالجدول، ويا ريت يسووا بين يوم ويوم. وهسه خلينا نعوف الدراسة ونعوف الجدول، وأحكي لكم قصة وحدة بنية كبرت بالعمر ومتزوجت، يعني صار عمرها تقريبا 34 سنة، وهي حالتها يعني شكلها لا بأس به، تعليمها عندها شهادة، لكن ما إجاها النصيب. تقول نهائيا ما إجاني نصيب خلال هاي الفترة. وبعد صار عمرها 34 سنة تقدم قرايبهم لخطبتها ووافقت وفرحت، يعني طارت من الفرح. فاجتي يعني وقت عقد الكلام، فيعني وقت اللي يقطعون بيه مهر، فدزوا على البطاقة الشخصية مالتها، فأخذوا البطاقة وعادي ماكو شي. ورا يومين الأم الولد اتصلت بها قالت لها تعالي، فلما راحت قالت لها هذا عمرك الحقيقي؟ فقالت لها إيه. طبعا هو الولد أكبر منها ب2 سنين، يعني هي عمرها 34 سنة وعمرها 36 سنة. فقالت لها أنت عمرك تقريبا بال40. زين كانت تقول لها لا أني 34. قالت لها نفس الشي، أنت خلصتي عبرتي ال30 بعد. قلت لها يعني بكل الأحوال أنت هسه فرصك بالإنجاب قليلة وأني أريد أحفاد. فالمهم فسخت الخطوبة، فيعني نسيتها، تعبت وانهارت، فأبوها انقهر عليها فأخذها للعمرة، قال لها روحانياش العمرة، فراحوا فعلا هي وأبوها للعمرة. فهناك بالحرم ظلت تبكي تبكي تبكي، يعني تبكي منهارة نفسيتها. فسمعت مريدة تقرأ قرآن يمها،
تقول صوتها كلش جميل قراءة القرآن، فتقول ظليت أبكي عليها، فهي جارتها وحضنتها. وهي حضنتها تقول لمن حضنتني ظليت أبكي من كل قلبي. تقول حسيت بأمان وراحة نفسية مو طبيعية. فخلال هاي الفترة يعني قرأت عليها آية اللي هي بسم الله الرحمن الرحيم ولسوف يعطيك ربك فترضى. فتقول خلصت العمرة ورجعت يعني للدولة اللي أنا بيها. وهي راجعة بالمطار لاقت صديقتها وزوجها، فسلمت عليهم وعرفت إنهم ينتظرون صديق زوجها. خلال هاي الفترة إجا صديق زوج صديقتها، فسلمت عليهم وراحت هي وأبوها للبيت. فتقول بعد ما ارتاحت وفتحت الجنط ونطيناهم الهدايا للأهل وما أعرف شنو ومن هذه الشغلات الحلوة وشبعت من أهلها. تقول خابرت صديقتي قالت لي زوج صديقي كلش معجب بيك ويريد يتقدم لك. فتقول صراحة أنا فرحت فرح مو طبيعي وطرت يعني بوقتها من الفرح. فالمهم فعلا تقول ورا يومين جوي وتقدموا لي وصار النصيب. تقول يعني تقريبا صار عمرها 35 سنة، يعني بعد سنة من هذه حادثة فسخة الخطوبة مالتها. فتقول يعني كان كلش إنسان رائع والحمد لله يعني إنه عشت سعيدة وياه ومرتاحة، ماكو يعني كعادي أي زوج وزوجة. تقول لكن المشكلة إنه ما صار عندي حمل. فتقول يعني تقريبا صار عمرها 36 سنة. فتقول قلت لزوجي خل أروح حتى أفحص. فراحت فعلا، راحوا للدكتورة وسوت الفحوصات الخاصة بالحمل. وبعد ما يعني تتكمل الفحوصات، فالدكتورة قالت لها ماكو داعي بعد تكملين الفحوصات لأنه مبروك أنتي حامل. فتقول أني طرت من الفرحة يعني ما مصدقة نفسي. فتقول الحمد لله يعني كملت فترة الحمل. تقول ولو هي صعبة مرات لأنه عمري كبير، يعني تدون عدة 36 شوية الحمل يصير صعب بهاي الفترة. فالمهم تقول أني خلال هاي الفترة ما ردت أعرف جنس الجنين شنو. تقول قلت اللي يجي من رب العالمين نعمة إنه أني أساسا ما مصدقة إنه صار عندي حمل. ففعلا إجا وقت الولادة وتقولوا أني بالمستشفى صحيت، يعني هي عملية سوت. فتقول صحيت من المخدر. تقول أشوف أهلي وأهل زوجي كلهم داير مدايري ويضحكون. فتقول قلت لهم ليش يعني تضحكون، أني شنو جبت؟ فتقول كلهم بصوت واحد قالوا ولد وبنية. فتقول أني مو مصدقة من الفرحة. طبعا آسفة يعني تجون موسم حساسية فبدأت تقبل عندي. فتقول أنا مو مصدقة من الفرحة. تقول تذكرت المرة اللي بالحرم قالت لي ولسوف يعطيك ربك فترضى. فتقول ألف الحمد لله والشكر على هاي النعمة. وها هي يعني الواحد يصبر وإن شاء الله ينول، واللي ما ينولها بالدنيا يحصلها بالآخرة إن شاء الله. والله كريم والحمد لله على كل حال. حبايب قلبي هذا ديكوري الرمضاني وهاي الأجوائي والفرش مالتي كل شي بسيط. والحمد لله على النعمة. وكل هاي أشياء يعني الأغلبية أنا مسويتها وانتو شايفيها عندي بالقناة. لا هلا حبي حبيبتي، شايفيها عندي بالقناة. وأي فيديو تحبون ارجعوا له، واللي يعني تريدون أعيد لكم إياه همينة ما عندي مشكلة قولوا لي وأنا أعيد لكم إياه. وتدللون علي يا حبايب قلبي، وأهم شي مو تنسون التعليق الحلو من عندكم، واللي ما مشترك يا ريت يشترك بالقناة زين، ولايك حلو أهم شي اللايك حبابين حتى يسعد الفيديو. والمشاهدات كلش قليلة ما أعرف ليش يعني صارين تبخلون علي باللايكات والتالي مدى يسعد الفيديو. حبايبي شاركوا لي الفيديو وخلوا لي لايكات زين حتى تسعد القناة بيكم انتو حبايب قلبي. هنا أنا هاي بس الصالة لحقت أسوي لكم مونتاج وإن شاء الله أسوي لكم للمطبخ عن قريب إن شاء الله أحاول، وإذا ما بقى عندي مجال ها هي يروح الفيديو والحمد لله. وإن شاء الله همينة عندي فيديوهات وصفات، وأنتوا قولوا لي شنو تحبون نوع الفيديوهات اللي تشوفوها بالقناة قولوا لي وتدللون علي. ولهنا خلص الفيديو، مع ألف سلامة وبأمان الله.